كيف بدك يعني انسى من بعد ما دمرت لي حياتي؟ انت اللي دمرتي حياتك بايدك. انا شايفه قدامي فيلا صح؟ بس انت ما قلتليش ان الموعد هيبقى في فيلا. علاقات خاصة. بعرف انك مش عم تسمعني، بس يمكن تكون حاسس، تعرف شو فيهم. من الأحد للأربعاء بعد الأخبار على LBCI وال LBC.